ابو عبد الله على يميني، خليك هنا، خليك هنا على يميني. ابو عبد الله على يميني، تعال هنا. ايوه انتم تعالوا هنا، صف واحد. سيدي سيدي اخويانا يجون صف هنا. تعال يا سلطان ادخل. ابو علي لا لا ادخل ادخل ادخل. بيجي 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 يجي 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 يشيل يشيل يجي يجي. طيب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم في هذه الحلقة رسمنا أنا وزملائي وضيوفنا صورة جميلة عن ما يكنه الشعب السعودي للشعب اليمني، وعن ما يكنه الشعب اليمني للشعب السعودي. رسالة نقول في عنوانها العريض: نحن شعب واحد نتحد في اللغة وفي الدين وفي الجغرافيا وفي القرب وفي الجيرة، والروابط اللي تربطنا كثيرة. ونسأل الله تعالى أن يجنب اليمن كل من يريد به الشر، وأن ينصرنا وينصر إخواننا اليمنيين على هذه الفئة الباغية التي لا تنوي إلا الشر باليمن وبجيران اليمن. ونقول كلنا صف واحد تحت راية ولاة أمرنا، سواء نحن في المملكة العربية السعودية أو إخواننا ولهم كل الاحترام وحكومتهم في اليمن الشقيق، كلنا مصيرنا واحد، حاضرنا واحد، مستقبلنا واحد. ويعبر ويتوج هذه الصورة الملحمية الجميلة هذه الأبيات يهديها أخوي الشاعر عبد المجيد بالنيابة عن الشعب اليمني للمملكة العربية السعودية والقادتها، فليتفضل. يقول: سلام سلام يا قبلتها الإسلام والمسلمين، يا دار بين الديار الله رفع شانها، ما صقروا قدرها الهراجه المرجفين، ما دام سلمان حاكمها وسلطانها، فيها العرب والعجم شبعة ومستامنين، والمستجيرين ضمتهم في أحضانها، فيها المليك المفدى والعضيد الأمين، والسيف الأجرب يوطي روس عدوانها، فيها بشر في تعاملها تواضع ولين، لا جيت بحسان باتغرق في إحسانها، فيها الموظف يساعد والمواطن يعين، عالم بروح التكاتف تبني أوطانها، والبحث والأمن فيها كل شاجع زكين، صقور سلمان ذي ما ترقد أعيانها، وحفاد أبو بكر والفاروق متواجدين، لا ثارت الحرب قادتها وفرسانها، تعيش يا القايد الحر النبيه الذهين، انته بطلها وقايدها وربانها، أرقابها فوق يا قايد وحوش العرين، والحاق دخلها تحرق بنيرانها، أهل القلوب المريضة والخطاب اللعين، تدعس على كذبها الهابط وبهتانها، الشرق الأوسط معك ينفض غبار السنين، والصين والغرب فكرك حير أذهانها، علمتهم كيف عزم اليعربي مايلين، وإن العرب قادرة تنهض ببلدانها، بالعزم والحزم والعقل النظيف الفطين، فجرت ثورة يهز الأرض بركانها، بالعزم والحزم والعقل النظيف الفطين، فجرت ثورة يهز الأرض بركانها، في رؤيتك واندفاعك كلنا واثقين، مع شباب السعودية وشيبانها، وإصرارنا والعزيمة يقهر الحاقدين، وطوق جنبه بلق مارب وهيلانها، احنا عرب والعرب عزة ونخوة ودين، أم العرب سود الله وجهه من خانها، احنا عرب والعرب عزة ونخوة ودين، أم العرب سود الله وجهه من خانها. وسلام يا قبلتها الإسلام والمسلمين، والله يخلي محمدها وسلمانها. الله يبارك فيك، شكرا يا عبد المجيد، شكرا. تفضل يا حسن. غني بكيفه قفن طروقه كليفه، عليه واسم ابن ريفه، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. يا فيصل اليوم يومك، غرد وعطنا علومك، ما هي تبرد عزومك، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. جتني على ما اتمنى، والقاف منا ومنا، حنا هل الشعر حنا، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. سلام يا دار سلمان، للمجد والطيب عنوان، نعيش في ظلها اخوان، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. هذا المليك السياسي، ذكره يزود حماسي، هشوش وشوش راسي، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. ولي عهده يمينه، يقود سر السفينة، في رؤيته داعمينه، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. يا محمد الشعب كله، سيف حديد تسله، مثل النجوم المطلة، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. يشبه ركان ومعزي، بين ما هو بمتوزي، ويقول ذا العز عزي، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. لا طر واخوان نوره، القلب ينطق سروره، والكل يفقد شعوره، تعيش راية بلادي. يا دار حقك علينا، عشنا وسطك وربينا، من نهر حبك روينا، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. نغليك نغلي ترابك، نغلي سهلك وهضابك، يا حظ من دق بابك، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. خدت الولا من جدودي، وهذه طبوع السعودي، بالخير يا دار زودي، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي، تعيش راية بلادي. الله يبيض وجيهكم جميعا، يطول أعماركم. شكرا لكم أيها الأوفياء. وإحنا اتفقنا كلنا في هذا اليوم السعوديين.